اوكي، النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الريليز. والريليز هو سويتش. اوكي. Okay. that works using an electromagnet. جواه الستراكشر بتاعه فيه electromagnet، هو عبارة عن أصلا electromagnet. When relay is used there are two circuits. في عندي two circuits. The electromagnet coil of the relay represented by rectangle. ده كده تمام. ده اسمه electromagnet coil، الجزء اللي هو rectangle ده. اوكي. وادي ال1 circuit وادي ال2 circuit، وهنرسم الريلي اللي هو rectangle بين ال2 circuits دول. خلاص. اصلا الريلي ده بستخدمه ليه اساسا؟ to operate or to control a circuit of high voltage by using another circuit of low voltage. يعني ايه؟ عايز اشغل السيركت دي بالسيركت دي. اوكي. اوكي لحظة. يعني مثلا when current flows through the relay coil، لما الكرنت بس لو قفلنا السيركت دي كده الكرنت هيحصل له فلو في السيركت. اوكي. طبعا ده كويل. في الالكترومagnet لازم تكوني عارفة ان الالكترومagnet ده جزء لسه هناخده بعد كده. هو الالكترومagnet عبارة عن كويل بالمنظر ده. الكويل ده بيمشي فيه كرنت. لما بيمشي فيه كرنت بيبقى هو كويل around حاجة اسمها soft iron core. اوكي. السوفت ايرون كور دوت الكويل اللي حواليه لما بيمشي فيه الكتريستي بيتولد في السوفت ايرون كور دوت very strong electromagnetic power. في ماجنتيزم بتتولد حوالين الواير ده. اوكي. فبالتالي ده سويتش، دي ماتيريال. السويتش دوت made of material magnetic material can be attracted to the magnet. فونس ان السيركت دي هيمشي فيها current ده هيتحول لماجنت فهيعمل اتراكت للايه؟ للسويتش اللي في السيركت الثانيه، فهيقفل السيركت الثانيه، فالسيركت الثانيه هيمشي فيها الكرنت. تمام. اوكي. يبقى relay is used to link two circuits together. The relay is composed of a coil and a switch. This is called coil. This part is called coil, and this is a switch. Okay. Which is shown in the dashed box. The dashed box كله على بعضه كده بنسميه the relay. When a current flows through the relay coil in the first circuit الأولانية, it becomes magnetized. It pulls on the switch in the second circuit, causing it to close and allowing a current to flow in the second circuit. The second circuit often involves a large voltage. The second circuit دي دايما بيبقى فيها large voltage، بتبقى دايما خطر. تمام. Okay? Which would be dangerous for an operator to switch, or which couldn't be switched by a normal electronic circuit. ما ينفعش اعمل لها switch بالnormal electronic circuit، فبنحط الريلي دوت لينك ما بين التو circuits، واحدة فيهم هتشغل الثانية. اوكي كده؟ تمام. يبقى خلينا نقول ان الريلي دوت هو لينك ما بين two circuits، واحدة فيهم بتكون فيها low voltage والثانية فيها high voltage. طيب. In a relay switch, a low current circuit is used to switch on a high current circuit. Okay. طيب هنا بقى أنا دخلنا الجزء بتاع الثرمستور مع الجزء بتاع الريلي. تمام. اوكي. لو أنا دلوقتي احنا اتفقنا لما جينا شرحنا الجزء بتاع الثرمستور وقلنا لما هيبقى عندي electric circuit، فبرسم electric circuit مثلا بالمنظر ده كده. وهرسم في electric circuit دي 2 ريزستور أو 1 ريزستور والتاني ثرمستور. تمام. دي ريزستور عادية وده ثرمستور. اوكي. لما جينا رسمنا سيركت زي دي عملنا ايه؟ فاكرة لسه عملنا دلوقتي كده. استني بقى.
كده ونقفل بقى السيركت دي. اوكي لما كان عندي ده ثرمستور، هنا كان في ثرمستور كده، لما كان ده ثرمستور وقلنا انا عايزه اوصل هيتر، يبقى انا عايز when the temperature decreases what happen؟ الريزيستنس بتاعت الثرمستور بيحصل لها increasing، فبالتالي increasing فالفولتج بتاع الفولتج الثرمستور هيحصل له increase. increasing. اوكي مهم. طيب فقلنا لما نيجي نوصل هيتر هنوصل الهيتر دوت in parallel مع الثرمستور. تمام. تمام مش احنا قلنا الكلام ده دلوقتي؟ أيوه نوصل الهيتر دوت in parallel مع الثرمستور. دلوقتي بقى بدل ما هوصله in parallel مع الثرمستور، لا ده انا هوصل مع الثرمستور ده بينه وبين الهيتر ومفيش اي حاجه في السيركت اهو، بس سويتش. تمام. ليه بقى؟ once ان الفولتج هنا الريزيستنس لما التمبريتشر هتقل الريزيستنس هتزيد، فالفولتج هنا هيزيد، فالفولتج هنا كمان هيزيد. اوكي فالسويتش ده attracted to the coil، فالسيركت بتاعت الهيتر هتزيد. اوكي. سوري السيركت بتاعت الهيتر هيحصل لها اوبريشن هتشتغل. اوكي تمام. برضو it is supposed ان السيركت دي بتاعت الهيتر دي المفروض يكون فيها باور سبلاي. اوكي تمام. في باور سبلاي للهيتر غير ده، يعني كل اللي هستفيده هنا في الثرمستور بس ان هو متوصل لما درجة الحرارة تقل الفولتج هنا هيزيد فيعمل اتراكشن للسويتش ده فيشغل السيركت دي. السيركت دي فيها الكومبوننتس بتاعتها بقى اللي هي منها هيتر وكمان باور سبلاي. باور سبلاي تاني عشان عايز هاي فولتج. طبعا اصلا الهيتر ده مش هينفع يشتغل بالباتري العاديه او بالسله العاديه الصغيره اللي هي 1.5 فولت ولا 9 فولت ولا الكلام ده، بيشتغل ب AC سورس زي الفيشه اللي عندنا في البيت. تمام. طيب هنا جايب لك بقى، هنا جايب لك alarm circuit. An alarm circuit that uses a relay, a thermistor in the left hand section. It senses the changing in temperature and trigger the alarm bell in the right. اوكي يعني trigger هيشغل الالارم في الجزء في الرايت سايد ده. اوكي تمام. الو. لحظة يا جنى. تمام. ايوه يا جنى. ايوه. اوكي خلاص نفس القصة بالظبط exactly the same. يعني instead of heater انا مشغلة بل جرس عشان يعمل صوت لما التمبريتشر تعلى. تمام. Okay, this circuit could be adapted to detect changes in light level. Okay, for example, the light in museum are switched off at night. A thief might use a torch, and this could be detected using a light-dependent resistor in place of thermistor. يعني في بعض السيركتس خلاص
ده كده ده الديفينيشن بتاع السيركت دي خلاص. ده بقى بيقول لك ان احنا بدل ما نستخدم الثرمستور ممكن نستخدم اللي هو ال LDR. اوكي، ال LDR ده لايت سنسور. تمام. لحظة. قلنا بدل الايه؟ نسيت. انت قلتي بدل الثرمستور نستعمل LDR. LDR بالظبط كده. يعني الثرمستور انا بستخدمه ان كيس لو انا عايز الارم لما يحصل تشينج في التمبريتشر، وال هستخدمه لما يحصل تشينج في اللايت انتنسيتي. تمام. اوكي. بعد كده هناخد بقى الدايود. اوكي، الدايود هو very small circuit component. ده من ضمن البروبرتيز بتاعته ان بيخلي لي الكرنت allow the current to flow in one direction. بصي احنا عندنا two types of current. خلينا نتكلم عن الكرنت الاول وبعد كده نرجع تاني للدايود عشان نفرق ما بين الاثنين. تمام. انا في عندي اصلا sources of electricity. في عندي مثلا اللي هي السيل العاديه اللي هي dry cell، مثلا dry cell بتاعتي دي. وفي عندي حاجه اسمها generator. اوكي، dry cell ده بتديني current اسمه direct current. direct current. اما الجنريتور بيديني current. الجنريتور والاي سي سورسز اللي في البيوت كلها، الفيشه بتاعت الحيطه دي كلها بتديني حاجه اسمها alternating current. تمام. بس الدايركت كارنت ده بيبقى شكله عامل ازاي؟ الدايركت كارنت ده بيبقى current has fixed value and fixed direction. اوكي. فلما نيجي نرسم relation ما بين الكرنت مع التايم، فلاقي الكرنت دوت ليه fixed value with time. يعني الكرنت مثلا بيخرج لي مثلا السيركت دي 5 امبير، فبيفضل 5 امبير طول ما السيركت بتاعتي شغاله. مش بس كده، الكرنت ليه وان دايركشن اللي احنا بنعتبره اللي هو الكونفشنال دايركشن. لو عندي سيركت مثلا بالمنظر ده كده، الكرنت بيمشي في one direction from the positive to the negative. اوكي؟ لكن الالترنيتنج كارنت مختلف تماما بقى. الالترنيتنج كارنت شكله بيبقى عامل، بصي شكله بيكون، بصي عامل كده. بيكون sinusoidal wave، شكل الويف بتاعت الساين. بالمنظر ده بنسميه alternating current. يعني ايه alternating current؟ يعني لو عندي سيركت بالمنظر ده، طبعا مش هحط السيل عشان السيل بتديني دايركت كارنت، فانا هحط الباور سبلاي بتاعي اللي بيديني دايركت كارنت بنرسمه كده. ده السيمبل بتاعه. السيمبل ده متاخد من شكل الكارنت اللي بيخرج منه. اوكي؟ كده دي سيركت مثلا فيها AC source، فهلاقي الكارنت مرة يمشي في الدايركشن ده، وبعد ما يوصل يروح راجع مرة تانية، وهكذا يفضل الكارنت رايح جاي رايح جاي. بس مش بس كده، وهو رايح وهو جاي الفاليو بتاعته بيحصل لها تشينجز. لو بصيتي كده على الجراف
الفاليو increases from 0 لغاية لما توصل للماكسيمم فاليو، تمام اوكي. وبعد كده تقل مرة تانية وتوصل للزيرو، وبعد كده يعكس الدايركشن، ريفرس الدايركشن بتاعه. إذا هو في الجيرني بتاعته من البوينت دي للبوينت دي في الدايركشن ده بيبدأ من الفاليو 0 and increases to maximum and returns back to 0 لما بيوصل عند النقطة دي. ده هاف سايكل. خلاص. طيب لما بيرجع بقى يعكس الدايركشن، فبيبدأ من الزيرو ويبتدي الفاليو بتاعته يحصل لها increasing to maximum هنا، وبعد كده يرجع يوصل هنا يكون زيرو مرة تانية. تمام طبعا اوكي. البروسيس دي سريعة جدا جدا جدا، بيبقى الفريكونسي بتاعها عالي جدا، يعني ممكن الفولتج او الكرنت بتاعي يفضل رايح جاي 50 times per second. اوكي، ده بنسميه alternating current. اوكي. طيب كنا بنقول ده ليه؟ كنا بنقول ده عشان نعرف ايه هي الفانكشن بتاعت الديود. لو رجعنا للديود، الديود بيتحط في سيركت، السيركت بتبقى لحظة واحدة. اوكي، لما بحط الديود في سيركت بيكون السيركت دي فيها AC source. ال AC source الكرنت بتاعي الديود ده السيمبل بتاعه بصي عامل ازاي؟ زي ترينجل كده اهو، زي ترينجل، ودي داش دي معناه ان الكرنت can flow or the diode allow the current to flow in this direction and prevent the current from returns back. من هو يرجع مرة تانية. يعني ايه؟ يعني انا حاطة الديود ده في سيركت، والسيركت دي في حاطط لها السورس بتاعها AC. اوكي، واخلي الديود هنا كده كده، فالديود ده هيخلي الكرنت يمشي كده. طب والكرنت اللي راجع مش هيعديه اصلا. اوكي، فالكرنت قبل ما يدخل الديود هيبقى alternating current عامل كده. بعد ما يخرج من الديود الجزء ده مش موجود اصلا، هيبقى كده. بصي بس متقطع بقى، يعني في جزء فيه كبير اهو الكرنت فيه. انا ما فهمتش. فهمتيش ايه؟ ده الاي سي سورس. يعني هو دلوقتي هيخش هيدخل او الكرنت داخل بالمنظر ده، عايز يروح ويرجع. تمام. هو هيعدي الجزء البوزيتيف، هيعدي الكرنت اللي ماشي كده، هيجي الكرنت يرجع مش هيرجعه اصلا. تمام وبعدين هو مش هيرجع، يعني البارت اللي تحت ده، اللي تحت اللي هو ثانية بس اكبر لي البارت ده مش هيبقى موجود. تمام. فهيبقى السيركت بتاعتك يبقى تبقى كده، الكرنت ساعتها يبقى كده، ده اللي خارج من الديود. يبقى الديود ده كده، لما نيجي نرسم الديود ده كده، الكرنت قبليه بيبقى عامل ازاي؟ الكرنت قبليه بيبقى alternating current عادي خالص. بعديه الكرنت بيبقى عامل ازاي؟ بيبقى عامل كده. فاهمة؟ المفروض نكمله كده، بس مش هيحصل، ان هو مش هيخلي الكرنت اصلا يرجع. تمام، هيخليه يعني flow in one direction بس. ايوه to flow in one direction، بس ايه؟ بس الفاليو بتاعته still variable from 0 to maximum. تمام اوكي. طيب ايه تاني؟ ده الديود، تعالي نقرا كده. It allows the current to flow in one direction. It acts as a rectifier. Rectifier يعني ايه؟ معنى ان الجهاز اللي عندي بيخلي الكرنت يمشي في one direction
يبقى ده بنسميه ريكتيفاير. اي ريكتيفاير يعني بيحول لي الالترنيتنج كارنت اللي هو ده الى دايركت كارنت او كارنت in one direction بالمنظر ده. تمام اوكي. اوكي طيب بعد كده عندك حاجه اسمها LED Light Emitting Diode غير التاني اللي هي Light Dependent Resistor LDR. تمام. تمام تمام. LED Light Emitting Diode. اللايت emitting diode ده عبارة عن diode can emit light when لا دي غلط when electricity passes through it. تمام. يعني هو دايود مجرد ما الالكتريسيتي تعدي جواه هو بينور بس خلاص. كومبوننت بينور لما الكهرباء بتدخل جواه، وكمان بيعمل نفس الافكت بتاع الدايود العادي، بس كل الحكايه ان هو نفسه بينور بس. تمام اوكي. طيب array of LED array يعني مجموعة arrays of LED are used in modern traffic lights since they use very little power and much cheaper to run than traditional one. يعني اللايت ترافيكس بدل ما بيوصلوها بالبس عادية، لا هما بيحطوا array يعني مجموعة من ال LED لأن هي بتوفر فلوس طبعا. اوكي تمام. أنا عايزة أعرف بس الفايل ده لسه فيه قد إيه؟ احنا خدنا connection in parallel و in series صح؟ خدناه. اوكي هنمر عليه تاني هنا. تمام. والpotential divider والelectronic circuit والlogic gate. ماشي اوكي. طيب يبقى light emitting diode exactly as normal diode. The only difference is that it emits light when current flows through it. Okay. تمام. parallel and series connection خلاص بقى، خلاص احنا مش هنرجع كتير في الموضوع، احنا خلاص عارفينه. عندك بايظ فيه. عندك R1 و R2 و R3 those three resistors connected together in series. فأنا بجيب the combined resistance اللي هي ال RC. ال RC السميشن بتاع R1 plus R2 plus R3. كمان أعرف هنا إن ال voltage هنا ال E هي ال EMF بتاعت السورس بتاعي. ال voltage بتاع السورس بتاعي بيتقسم على الثلاث resistors. اوكي كل واحدة فيهم حسب الفاليو بتاعت الريزيستنس. the greater the resistance the greater the voltage. اوكي تمام. لو كان عندي هنا 10 اوم وهنا 10 اوم يبقى الكومبايند ريزيستنس بتاعتهم هتبقى 20 اوم. اوكي هنا برضو لازم تعرفي as the number of resistors increases through the circuit كل ما بزود النمبر، لو زودت واحدة رابعة كمان كل ما ازود النمبر of resistors كل ما التوتال resistance increases، فبالتالي التوتال current decreases. فاهمة؟ تمام. موبايلي معاكي. موبايلي أنا. موبايلك انت عايزة توصل على الشاحن، قلت لك حطيه على الشاحن وكل ما تحطيه على الشاحن ما تخلوش دقيقة وتشيليه تاني. فين الموبايل؟ فين الشاحن؟ ثانية واحدة يا جنى. تمام. هسيبهولك هنا على الشاحن وسيبيه يشحن شوية. بعد ما يشحن تفتحيه. هو سيبه في الشاحن؟ سيبيه شوية صغيرين. يبدأ. نامي بقى شوية لغاية ما يشحن. بس خلاص كده ده خلاص خدناه. والبارallel connection برضه البوينتس اللي فيها دي مهمة. in parallel connection the more in parallel connection more than one way for the current. هناك كان one way for the current، هنا أكتر من طريق لأن الكرنت بصي ال IS ده جاي من هنا كده هيتقسم، جزء هيمشي كده وجزء هيمشي كده two ways للكرنت. أول ما نلاقي الكرنت بتاعي بيتقسم يبقى ده parallel connection. Okay, the combined resistance is smaller than
the smallest one. يعني ايه؟ انت عندك هنا two resistors connected in parallel. مثلا هقول ان واحدة فيهم 1 ohm والتانية 1000 ohm. اوكي؟ تمام. combined resistance بتاعتهم هما الاتنين مع بعض أقل من أقل واحدة، يعني less than 1 ohm. تمام. طيب هنا the current is divided between resistors. الكرنت هنا متقسم ما بين الريزستورز طبعا، جزء هيدخل هنا وجزء هيدخل هنا. The current in all points is not the same. طبعا الكرنت هنا غير هنا غير هنا. The current is divided into unequal parts depending on the value of the resistance. هنا بقى the higher the resistance the smaller the current. عكس connection in series. connection in series كان مش عكسها ولا حاجة. connection in series كان كل الكرنت في كل البوينتس زي نفسها، بس كنا بنقول the greater the resistance the greater the voltage، عشان الفولتج هو اللي بيتقسم. هنا الكرنت أيوة. ما بتقسمش. هنا ال voltage is the same for all points. المفروض الفولتج على كل واحدة فيهم الفولتج بتاع R1 هو الفولتج بتاع R2 هو نفس الفولتج بتاع السيركت أو السورس. بعد كده as the number of resistor increases كل ما resistor increases كل ما ال total resistance بتاعتي بتقل فالكرنت بتاع السيركت هيزيد. تمام. ال EMF of the power supply is the same as the source. طيب معروف طبعا. بس أنا كنت عايزة أسألك سؤال. هو ايه دلوقتي معلش difference ما بين ال potential difference و electromotive force؟ طيب بص يا ستي ايه الفرق بين EMF وال potential difference؟ أولا يعني بس الباور سبلاي ده أنا بشتريه مكتوب عليه 6 فولت. ايه 6 فولت؟ لو جيتي وصلتي فولت ميتر ما بين البوزيتيف بول والنيجاتيف بول وقستي الريدنج هنا كام هيطلع لك 6 فولت، بس لازم تكون السيركت بتاعتك مقطوعة. يعني انت لو الباور سبلاي ده او السورس بتاعك موجود في سيركت، لا انا عايز عشان اقيس البوتنشال ديفرنس مش لازم يكون متوصل بسيركت. فال6 فولت ده هو البوتنشال ديفرنس between the two poles of the cell ما بين البوزيتيف بول والنيجاتيف بول. تمام. اوكي. لكن التاني لا خالص. البوتنشال ديفرنس ده البوتنشال ديفرنس ما بين 2 بوينتس. يعني مثلا لو هكمل السيركت بتاعتي كده مثلا واحط هنا ريزيستور، ففي بوتنشال عند النقطة دي وبوتنشال عند النقطة دي. النقطة دي لو الكرنت بيمشي كده فالبوتنشال عند النقطة دي أعلى من النقطة دي، فراح يقيس الفرق ما بين التو بوينتس عن طريق البوتنشال. واللي بيسبب البوتنشال ديفرنس هو الباور سبلاي. احنا متفقين كده ان وظيفة الباور سبلاي أو السورس بتاعك أو السيل بتاعتك إن هي بتخلي البوتنشال ديفرنس not the same in all the points on the wires أو in the circuit. كل البوينتس في السيركت بيبقى potential difference عندها مختلف، علشان لو potential difference ده is the same no current will flow. لازم current to flow from point مثلا say A to point B، لازم potential at point A يكون أعلى من potential at point B. That's why the current flow from A to B. أما لو potential عند A هو نفس potential عند B no current will flow. تمام. اوكي. تمام. طيب هناخد حاجة تانية من السيركت كومبوننت، حاجة اسمها potential divider. خلاص البوتنشال ديفايدر دوت لما يكون عندي باور سبلاي والباور سبلاي الفولتج بتاعه ثابت بيديني رقم كبير، وانا عايز رقم اقل من الباور سبلاي ده. اوكي، فانا هوصل حاجه اسمها potential divider. ايه بقى potential divider ده؟ يعني هنا كده when the power supply provides a fixed potential difference and we need to obtain a smaller potential difference, so we split
this fixed potential difference using a potential divider. هنقسم ال potential difference عن طريق حاجة اسمها potential difference. خلاص. الشكل اللي قدامك ايه ده؟ عبارة عن simple potential divider circuit. الشكل ده كده. الاوتبوت بصي كده، انا حاطط هنا 6 فولت. اوكي؟ ال 6 فولت دول هيتقسموا على R1 و RB، RA و RB. سليم؟ فلو خدت بوينت من اول RA وبوينت بعد ال RB، فالفرق من هنا لهنا 6 فولت. صح كده؟ طيب انت عايزه تقللي، عايزه رقم اقل. لو انت عايزه تاخدي 6 فولت كلهم هتوصلي من هنا وهنا. طب لو عايزه اقل، حطي 2 ريزيستور وخدي الاوتبوت بتاع الريزيستور من هنا وده، وحطي الجهاز اللي انت عايزاه هنا. يعني انت مثلا ده 6 فولت، انت عندك جهاز بيشتغل مثلا على 4 فولت، والريزيستنس دي عامله لك 4 فولت. خلاص يبقى تحطي الجهاز بتاعك هنا. يبقى انت خدتي جهاز شغلتيه على 4 فولت مع ان الباور سبلاي بتاعك 6 فولت. تمام. مفهوم؟ تمام. طيب هنا بقى الباور سبلاي ده او السيركت الاولانيه دي ايه دي؟ بتديني برضه فيكسد فاليوز. يعني الاوتبوت هنا انا قلت لك مثلا ان هنا هيبقى 4، فبالتالي هنا هيبقى 2، هنا يبقى في 4 فولت، هنا يبقى في 2 فولت. صح؟ طيب علشان لو انا عايز احصل على فاليو اقدر اتحكم فيها، يعني انا عايز سيركت تديني مره 1 فولت 2 فولت 3 فولت، اعمل ايه؟ بيوصل بيوصلها بحاجة اسمها بوتنشيوميتر. ايه البوتنشيوميتر ده؟ عبارة عن ايه؟ زي الفاريبل ريزيستور. عارفة الفاريبل ريزيستور اللي احنا اخدناها قبل كده؟ تمام. طيب ادي السورس بتاعي اهو. اوكي 6 فولت، وادي السيركت بتاعتي اهي، ودي ريزيستور، دي فاريبل ريزيستور. اوكي. فاكرة لما اخدنا الفاريبل ريزيستور وقلنا ان هي ليها 3 تيرمينالز، 3 اطراف؟ ايوه فاكرة. خلاص ادي 1 اند، ده طرف، وده طرف، وده طرف. تمام. اوكي. طيب لو حصل ان انت مثلا، ثانية واحدة يا جنى بس افتح تكييف. خليكي عايزة افتح تكييف. النهارده شنيع اصلا. لو حصل ان انت مثلا وصلت الجهاز بتاعك بالطرف الثالث اللي هو اللي في النص بتاع الفاريبل ريزيستور. اوكي. فانت كده لو حركتي السلايدر بتاع الفاريبل ريزيستور جبتيه هنا، فالفولتج بتاعك هيقل. حركيه طلعي فوق، فالفولتج بتاعي هيزيد. ووصلي الجهاز بتاعك من هنا لهنا. اوكي. بس كده. اصلا فكره بقى فكرتها عباره عن ايه؟ فكرتها بسيطه جدا. ادي عندك هنا سورس هنا، وبعدين هنا عندك كأنك، بصي ركزي بقى كويس، كأنك عندك 2 ريزيستور. انا مش عارفه ليه بيعمل كده. 2 ريزيستور اهي، وريزيستور تاني اهي. اوكي. هما الاثنين 2 ريزيستور دول هما الاثنين ده. يعني انا بصي انا جيت هنا دي كأني قسمتها 2، جزء اهو جزء اهو، ده الجزء اللي فوق وده الجزء اللي تحت. اوكي. بس والباور سبلاي بتاعك هنا، السورس بتاعك هنا، السورس وات ايفر السورس، خلينا نحط مثلا سيل او وات ايفر السورس بتاعك. خلاص. فانت دلوقتي عندك جهاز عايزه توصليه، ده مثلا عندك 6 فولت، انت عايزه توصلي له مثلا 3 فولت.
بصي بقى الفكرة هنا، استني أحسن. لا بكلمها هي. ادي الباور سبلاي بتاعي. فانت عندك هنا كأن عندك 2 ريزستور، اوكي؟ فلو الريزيستنس، لو انت قللتي الار دي، لو دي قلت، الار دي قلت، فالفولتج بتاعها هيقل. سليم كده؟ بتاع الجزء اللي تحت ده. اوكي. والفولتج بتاع دي هيزيد، بحيث ان الفولتج بتاع دي بلس الفولتج بتاع دي يديك الفولتج اللي على السورس هنا. تمام؟ تمام. الحكاية ان انا عندي سلايدر ده بحركه كده يعني up and down. ليه؟ عشان يقلل لي الفاليو بتاعت الريزيستنس، عشان الفاليو بتاعت الريزيستنس لما بتتغير الفي بتتغير. وده سؤال اصلا قعدت انا فيه كتير قوي انا وجنى في الامتحان يعني. بس خلي بالك من الرسمه دي خاينه يعني. تمام. طيب كده هناخد توبيك تاني خالص، حاجه اسمها الكترونيك سيركت. الالكترونيك سيركت دي السيركتس اللي موجوده في الموبايلز والراديوز والام بي 3 بلايرز والكمبيوترز، كل الكلام ده فيها الكترونيك سيركت. الالكترونيك سيركت هي فيها سيجنالز معموله علشان هي بتستقبل السيجنالز اللي زي دي. ماما نمت على العيد. شطوره. تمام. السيجنالز اللي زي دي احنا ما نعرفهاش. السيجنال دي اللي زي دي اللي هي الساينوسويدال ويف، دي اسمها ساينوسويدال سيجنال، بيسموها انالوج سيجنال. اوكي. السيجنال اللي زي دي بيسموها ديجيتال سيجنال. ايه الفرق بين الانالوج والديجيتال؟ الانالوج ده ليه تو فاليوز، ايه هما؟ يا اما الفولتج يكون 0 يا اما يكون 1، مفيش حاجه تاني. تمام. خلاص؟ يعني هنا 1 هنا 1، كل ده 0. بعد كده من اول هنا 1 وبعدين 1 1 1، فاهمه؟ ينزل 0، يعني كل ده 0 ما عندوش فرق. لكن ده عمال يزيد ويزيد، فاهمه؟ يزيد 1 2 3 5 مش عارف ايه، وبعد كده يرجع يقل تاني للزيرو، وبعد كده يمشي في الاوبوزيت دايركشن. خلاص، لكن ده كله يا اما 1 يا اما 0. طيب، ودي اسمها انالوج سيجنال ودي اسمها ديجيتال سيجنال. الفرق بين الاثنين، الانالوج سيجنال دي has range، ليها رينج من الفاليوز، يعني بتبدا مثلا من الفاليو اللي هنا وليها ماكسيمم هنا، اوكي؟ وليها ماكسيمم في الاوبوزيت دايركشن. يبقى هنا has a range of setting to setting on and off، يعني الأون والأوف بتاعها ليه رينج. تمام. خلاص؟ طيب دي بتكون continuous function. continuous function يعني دايرة مش مقطوعة. يعني ايه continuous function؟ يعني تزيد تقل بأرقام، فاهمة؟ تمام. connected يعني. هنا لا، دي discrete يعني دايرة متقطعة، يعني 0 هنا 0 كده، كل ده من هنا لهنا 0، صح؟ ما 0 ده يعني جزء مقطوع، فكأنها discrete. تمام. طيب بعد كده، لكن هنا لا، حتى هنا even الزيرو هنا في زيادة بعديه، والزيرو هنا في زيادة في الأوبزيت دايركشن برضو بعديه. لكن دي لا، دي دايرة discrete تمام. متقطعة، يعني في فترة طويلة مبيبقاش فيه كرنت. طيب الكمبيوترز بقى والحاجات دي كلها بتستخدم الديجيتال سيجنالز، المفروض دي تتحط هنا. اوكي؟ طيب هنا
هناخد حاجة اسمها logic gate. ايه اللوجيك جيت دي بقى؟ اللوجيك جيتس دي عبارة عن component بتتحط في السيركت، بتاخد input معين، يعني بتدخل لها current معين وبتديني current مختلف تماما. كل logic gate ليها الفانكشن بتاعتها. أول فانكشن دي اسمها not gate. not يعني ايه؟ يعني لو دخل لها الكرنت بتاعي، خلي بالك اللوجيك جيتس دي ديجيتال، ها؟ ديجيتال يعني بتشتغل 0 1. تمام اوكي. لو دخل لها الكرنت هنا 1 فالنوت هتخرجه لي 0. نوت جيت. ولو دخل لها 0 هتخرجه لي 1. خلاص؟ البروبابيلتيز الاحتمالات بتاعة الانبوت والاوتبوت ده بنسميه تروث تيبل. يبقى التروث تيبل بتاع النوت جيت هو ده A ونوت A، يا اما 0 يا اما 1. لو دخل 0 هيخرج 1، لو دخل 1 هيخرج 0. بعد كده عندي الاند جيت. ايه الاند دي بقى؟ الاند جيت بيبقى ليها، خلي بالك الاور جيت هنا ليها 1 input و 1 output. 1 input وده 1 output. الاند والناند ليهم 2 input و1 output. A والB input والاوتبوت اهو. اوكي. الاند دي معناها ببساطة مش هخرج لك 1 إلا لما يكون ال A1 وال B1، يعني A1 and B is 1. لما ده وده بس يكون 1 هخرج لك 1، فيما عدا ذلك أنا هخرج كله 0. تمام. عشان كده 0 0 هيبقى 0، 1 و 0 0، 0 1 0، 1 1 1. فاهمة؟ اوكي. ده تمام. التيبل بتاع الاند جيت. علشان كده بيقول لي بقى لو انت بدل ما تعرفي كده، لو انت عرفتي ان الاوتبوت ده بتاع الاند بنجيبه بالفانكشن دي، ان الاوتبوت كانك بتقولي A times B، يعني 0 times 0. طبعا مفيش حاجه اسمها 0 times 0، بس هنعتبر كانها 0. اوكي. 1 times 0 ب 0، 0 times 1 ب 0، 1 times 1 1. اذا الاوتبوت بتاع الاند جيت هي لها 2 input A و B، هيبقى الاوتبوت عبارة عن A dot B، يعني A times B. تمام. ولما كنا فوق هنا A not A not A بتتكتب كده، بصي not A، تمام. أو اسمها anti A. anti A. نعم. خلاص. اوكي. بعد كده عندك الأور جيت. لحظة يا جنى بعد إذنك. تمام. سالي. الو. ايوه يا تاليا، اي. ازيك عامله ايه؟ الحمد لله. انتي كويسه؟ قاعده بتعملي ايه طيب؟ بتلعبي؟ لا مش ولا. ما نمتيش ليه كل ده؟ ايه؟ ما نمتيش ليه كل ده؟ انا نمت. نمت فين ده؟ اهو. يا سلام، لازم تخشي تنامي، الوقت اتأخر. شفتي؟ لا بتنامي الوقت اتأخر فعلا. انا عايزة انام. طيب كلميني يلا دقيقة وخلصي. تمام. وانام وبصحى والشمس تيجي ومنيت الصبح. طيب
كده بقى سيبني عشان أخلص شغلي هنا، عشان هي كمان عايزة تنام. أخلص الشغل معاها عشان هي كمان عايزة تنام. يعني جنبي هنا وغطي نفسك كده. أيوة يا جماعة. فبالتالي عندك هنا نمبر 3 بقى اور جيت. ايه الاور دي؟ الاور يعني مش هخرج 1 غير لو ال A or B الاثنين اي واحدة فيهم 1. لو ال A ب1 or B ب1 هديك 1. فبالتالي لو ده بزيرو وزيرو مش هيخرج لي 1، هيخرج لي 0. اوكي؟ تمام اوكي. لو ده ب1 وزيرو هيخرج لي 1. لو ده بزيرو وده ب1 هيخرج لي 1. لو ده ب1 وده ب1 هيخرج لي 1. تمام؟ اوكي تمام. هيبقى تروث تيبل بالمنظر ده اهو. 0 0 0 1 و0 1 0 1 1 1 1 1. عشان كده بتقول لي ان الاوتبوت فانكشن، الاوتبوت هو عباره بتاع الاور هو عباره عن A بلس B. هي ليها 2 انبوت A و B صح؟ تمام. طيب يبقى كأن A بلس B، ف0 بلس 0 0 0 بلس 1 1 1 بلس 0 1 1 بلس 1 1. لأن في الديجيتال أنا ما عنديش أرقام تانية غير 0 و 1. فاهمة؟ تمام. ف 1 بلس 1 هو 1 برضه. تمام. هنا بقى combining of gates. يعني إيه combining of gates؟ هيجيب اللي إحنا خدناهم فوق التلاتة اللي فوق دول التلاتة الأساسيين. أوكي؟ ممكن التلاتة الأساسيين دول يكونوا مع بعض، يعني نعمل ميكس ما بين أي اتنين فيهم أو بين التلاتة مع بعض ونعمل جيتس تانية خالص. في عندي جيت اسمها NAND جيت. NAND دي يعني not end. not end. يعني ايه not end؟ يعني هتحل السؤال بتاعك على ان هو end وفي الاخر تعمله not. فاهمة؟ اوكي تمام. يعني مثلا تعالي نشوف التروث تيبل. لو خدت ال A عندك هحط هنا ال A وهنا ال B وهنا هما end ها. ادي ال end هيكون A وادي ال not end هيبقى A. اوكي؟ لو خدت تمام. 1 فالاند هيديكي هنا 1 والنوت هيخرج بزيرو. تمام. طيب لو خدت دي بزيرو ودي ب1 فالاند هتخرج لي زيرو فالنوت هيكون ب1. فاهمة؟ تمام. بس أنا بقى في التروث تيبل باخد ده وده والاوتبوت الفاينل اوتبوت ماليش دعوة ايه اللي حصل بقى ان انت حولتيه الاند وبعد كده من اند النوت دي بقى بينك وبين نفسك عشان ما تغلطيش. لكن في التروث تيبل هو ما تمام. بيعملش الكلام ده. والسيركت الصغيرة دي نوت. وده شكل الاند. بصي الاند عاملة ازاي لو رجعنا فوق كده. شكل الاند عاملة ازاي. لو حطيت لها دايرة صغيرة هنا كده بقت نوت اند بقى اسمها ناند. اوكي. اوكي. ده السيمبل ده السيمبل بتاع الاور جيت. لو حطيت لها نوت صغيرة هنا كده بقى اسمها نور، يعني نوت اور. فاهمة؟ تمام. ادي النور جيت اهي. ادي السيمبل بتاع الاور وقدامه نوت. يا اما جايب لك السيمبل بتاع الاور والسيمبل بتاع النوت. بصي السيمبل بتاع النوت دي اول واحدة خدناها خالص. النوت دي اول واحدة خدناها خالص. شايفة النوت جيت شكلها عامل ازاي؟ ايوه. يا اما تعملي دي يا اما تحطي بس الاور وتحطي قصادها الدوت الصغيره او السيركل الصغيره دي اللي هي دي. فالسيمبل هو الاثنين دول مع بعض. اوكي. تمام. فهجيب الاوتبوت بتاع الاور واجيب النوت بتاعه. حلو.
احنا كنا قايلين ان الاور الاوتبوت بتاعها هو عبارة عن، لو عندي الانبوت A و B فهيبقى عبارة عن A plus B، صح؟ ده بتاع الأور. طب بتاع النور، نور يعني not أور، هيبقى A plus B ماما اثنين اثنين. complement. لا أنا خلاص فاهمة؟ يعني لو A plus B 1 فهيبقى النور هيبقى 0. تمام. A plus B1 اوكي. استني بقى، فرح صاحية دلوقتي وبعتلنا فويس مسج. نعم. لا ما تخسيش. ايه ده بجد؟ استني انا عايزة بس اسمعك كلمتين. انت شغالة ليه اصلا لغاية دلوقتي؟ طبعا هتقولي ميس احنا هناخد حصة بكرة. تمام. اصلا مش انت قادرة. بتقولي ان انتوا خلصتوا المنهج صح؟ لا لسه قسمنا جزء صغير، لسه قسمنا اخر الجزء بتاعنا. لا مش هتبتدي قسمنا دلوقتي. بصي ثانية بس هنسمع فرح بتقول ايه. تمام. اللي هي بتاعت بكرة إن شاء الله هتبقى اللي هي النوتس أو الشرح الجديد بتاع الدرس الجديد. وبعد إذنك قولي لي هتبقى الساعة كام، ابعتيلي بس عشان خاطر على موبايل ماما، علشان أنا خلاص موبايلي هسيبه لبابا دلوقتي، بابا هياخده. بدون ايه؟ ماما نعم. عايزة احسب اثنين. طيب ممكن تسيبنا نخلص؟ لا مانجي. طيب بصي لو ما عادش. هو ايه الريحة دي؟ فين التون؟ طيب ممكن تقعدي؟ عايزة احسب اثنين. هتغسلي اسنانك لما اخلص الشغل. لو ما عنديش مش هغسلي اسنانك ومش هلعب معاكي وهمشي واسيبك. ترنمي وتغطي وما اخلص هخليكي تغسلي اسنانك. ماشي يا جنى؟ جنى معايا؟ مش هتمشي معايا. طيب بعد كده combining of logic gate. خلاص احنا كده خلصنا النوت جيت خلاص. هنا بقى هيجيب لك بقى في الامتحانات بقى كذا سيركت بقى من بعضها، فاهمة؟ يعني دي مثلا دي اور ودي اور والاوتبوت بتاع دي والاوتبوت بتاع دي معديه على اور تالتة، فاهمة؟ دي بقى عيشي حياتك بقى انت، بس انت عندك هنا 4 انبوت، فاهمة؟ يعني لو مثلا ده هفترض ده ب1 و0 و0 و0، في الاور دي هتخرج لي هنا 1 والاور دي هتخرج لي هنا 0 والاور دي هتخرج لي هنا 1، فاهمة؟ خدي رقم تاني، خدي مثلا ده 1 وده 1 وده 0 و0، هيديكي نفس الاوتبوت، ده يبقى 1 وده يبقى 0 وده يبقى في الاخر 1 وهكذا. عايزة الترتيب مفتوح؟ لو خدتي 1 مفتوح؟ ثانية 1 لا اقفلي 0، تمام؟ دول هيبقوا 1 دي هتبقى 1 ساعتها، يبقى 1 و1 مع الأور هيديك 1 كده بقى تعيشي حياتك بقى، فاهمة؟ تمام. بس خلاص هو في الامتحان بقى بيجيب لك حاجات زي كده، بيقول لك اكتبي التروث تيبل، الانبوت 1 والانبوت 2 والاوتبوت هيكون ايه. تمام. متعيش تكييف تاني بقى عشان ما يبصش، خلاص انا مش عايزة تكييف. خلاص هنا بقى this system بصي ده بقى ده كده لقيت كده زي application على اللوجيك جيتس، انا ما لقيتهاش اصلا في التكست بوك بتاعكم، جبتها من على الانترنت، بس هي حلوه ولطيفه بستخدمها في ايه. فهنا this is a system for fire detector and safety system. اوكي فجايب لك عندك هنا heat sensor and smoke sensor. لو الهيت سنسور ده حس بأي حرارة فهيديني هنا 1. ماما واو هنا. تمام. واو هنا. طيب وساعتها السموك مفيش حرارة، حلو كأنه 0، فدي اور صح؟ تمام. فده هيخرج لي هنا 1.
1 يعني ايه؟ يعني الريلي هيشتغل. الريلي ده هيشغل لي سيركت تانية فيها سبرينكلر. اوكي، فده هيشتغل. تمام. طب لو الاتنين ده 1 وده 1 نفس الحكاية، الاوتبوت هيكون 1 والري هيشتغل والسبرينكلر هيشتغل. اوكي، تمام. بعد كده نشوف اللي بعد كده. هنا جايب لك this system this is a system for switching. المفروض switching SPS switching on the heater when it is dark and cold. When it is dark and cold. فأنا عندي هنا heat تمام. sensor and light sensor. اوكي، طيب لازم الاثنين، لازم اللايت سنسور ما يحسش بلايت، فلازم يكون زيرو. شو عايز دارك؟ ايوه. والهيت سيستم ده ما يحسش بحرارة، فده كمان يكون ايه؟ زيرو. زيرو. فده يبقى نوت ونوت، فده هيبقى هنا 1 وهنا 1 1 1 ده اند، فيخرج لك هنا ايه؟ 1 فالريلي هيشتغل فالهيتر هيشتغل. تمام. ماشي. اما لو الهيت سنسور الجو حر واحنا بالليل، يعني ده 1 وده 0. تمام. فيبقى ده 1 ده 0 في الاند، الاوتبوت هيكون 0. صح؟ تمام. فالريلي مش هيشتغل فالهيتر مش هيشتغل. تمام. اوكي. جنى آخر حاجة بقى السيفتي بقى، electrical safety. والelectrical safety ده بقى لطيف جدا جدا وجزء حلو يعني. means electricity is hazardous. يعني electricity أساسا الفولتج، الأماكن اللي فيها electricity القوية اللي بتنقل electricity من الأماكن اللي بيتم فيها الجنريشن بتاع electricity بيبقى فيها high voltage. أي مكان فيه high voltage بيبقى الخطر فيه أعلى. Okay, right. If you come into contact with a bare wire at 230 voltage, you would get a fatal electric shock. لو لمست واير طبعا بير يعني مش متغطي بإيديكي، فالكهرباء دي تمشي في جسمك عشان the human body is good conductor of electricity. Here are some aspects. في حاجة غلط في اللون. Here are some aspects in the design. هنا المفروض يبقى in. The design of electrical system can provide safety. Okay. أول حاجة إيه هي أخطار الإلكتريسيتي؟ نمبر 1 damage of إيه الحاجات اللي ممكن تسبب الأخطار دي؟ damage of insulation، إن المادة العازلة المغطية السلك بتاعي يحصل لها melting أو تسيح، الانسوليشن ده يسيح. نمبر 2 عندك excess current flow in the wire. الاكسس current لما مثلا التوتال ريزيستنس بتاعت أي سيركت بتقل فالكرنت بيزيد. الكرنت لما بيزيد بيسبب heating للوايرز، فبيحصل melting للإنسوليتنج ماتيريال اللي موجود بره، فبيخرج poisonous fumes or catching fires. Okay? تمام. Connecting more than one plug together may cause electric fire. المشترك اللي عندنا في البيت لو حطيت في المشترك ده كذا فيشة، بس الفيش دي محتاجة فولتج عالي تسحب إلكتريستي كتير، فالتوتال ريزيستنس بتاعتهم هتقل، الكرنت بتاع السيركت دي هيزيد، فتلاقي المشترك ده البلاك ده حصل له ميلتنج. Okay. Number 4 water in an electric
water is an electric conductor. دي is, okay? Water is an electric conductor, so when your hand are wet. مش صححي بقى الإنجليش، ها؟ انتي طبعا الفايل صح؟ Oh my. When your hands are wet and you touch an electric appliance, water may provide a conductive path for the current to flow from the live wire through your body to the earth. يبقى لو حصل كده الووتر دي هتعمل شورت كات، بدل ما الكهرباء تمشي في طريقها الطبيعي اللي هي الوايرز، فلو لقيت ايديكي مبلولة هتعمل شورت كات في المية اللي في ايديكي، فبالتالي المية توصل لجسمك فهتوصل من خلال جسمك للأرض. اوكي هنا دمب يعني المية نفسها، ان اللايف واير ده يوصل للمية، المية نفسها good contact impure water اللي فيها أملاح، وطبعا كل المية بنشربها أساسا impure. هي good conductor of electricity and causes an electric shock. ليه؟ عشان اللي احنا قلنا دلوقتي بيسبب حاجة اسمها short cut. اوكي ثانية واحدة بس شارجر. مش طيب الالكتريكال كيبلز، الكيبلز اللي هي الاسلاك اللي احنا بنشتريها دي، واحنا بنختارها لازم نعرف اصلا هنستخدمها لايه، وحسب هنستخدمها لايه هنختار البروبرتيز بتاعتها. اوكي في عندك مثلا حاجه اسمها 5 ampere cable. 5 ampere cable is relatively thin and used for lighting circuits since light does not require much power. كل السيركتس اللي بتحتاج بلب اللي فيها لايت الأسلاك اللي متوصلة في البيت بنيجي نشتريها كده اسمها 5 ampere cable. اوكي لكن الأسلاك اللي هستخدمها وأحطها مثلا في الكونديشنر أو في الهيتر أو في السخان بتاع البيت والحاجات دي، فأنا هجيب 3 ampere cables. They are much thicker and used for electric cooker which requires bigger current. اوكي استني بقى عشان ممكن بس عليا. وصلت فين؟ Wires of each cable are insulated سواء كان 5 ampere أو 30 ampere، كل واحد فيهم بيكون insulated one from another. استني بقى، وهنا عايز يقولك إن جوه كل كيبل 3 wires. كلهم insulated from one another and the whole cable has more protective insulation around the outside. كلهم insulating معزولين كلهم وكمان الثلاثة مع بعض insulated from the outside. اوكي طيب بيقول لك ان هنا بقى metal case of electrical appliances is earthed. يعني ايه؟ يعني الديفايسز electrical devices البادي بتاعها او الكيس بتاعها بتكون made of metal، لازم الديفايس ده يكون earthed. يعني ايه؟ يعني الفيشه بتاعته يكون بدل ما يبقوا 2 زي عندنا في مصر، طب زي عندكم في السعوديه 3. اي جهاز الجسم بتاعه ميتاليك فلازم يكون البلاك بتاعه فيه الفيشه بتاعته فيها 3 زي ده. عارفه ده؟ عارفه الفيشه ال3 اللي عندكم بتبقى عامله كده؟ ايوه هنا وهنا وفي واحد تالت هنا. كنت بتبقى 2 بس مش عارفة. لا هم ال3 دي علشان هي more safe طبعا.
تمام. اوكي، ده الاستراكشر بتاع الفيشه من جوه. الفيشه دي لو فتحناها من جوه هنلاقيها بالمنظر ده. تمام. طيب قبل ما ندخل بس الفيشه في حاجه هنقولها. اوكي، هنا بقول لك protecting from electricity. ازاي بقى نحمي نفسنا من electricity؟ لازم يكون عندنا في ال في الكيبل بتاعي، الكتريك كيبل كوندكتور بتاع الديفايس، يكون في عندي earth wire. وفي الاستراكشر بتاع الالكتريسيتي بتاع البيت لازم يكون في earth wire. دايما في كده فيشه ثلاثه في earth متوصل في الحيطه، في كيبل متوصل في الحيطه يكون earth. اوكي، يبقى اول حاجه لازم يكون في عندي earth wire، وهنعرف ليه دلوقتي. في حاجه اسمها RCCP اللي هو residual current circuit breaker RCCP breaker. تمام. اوكي. طيب تالت حاجة يكون عندي فيوز. مجرد ما اخلص الفيوز هرجع اشرح الكارنت بريكر ده، السيركت كارنت بريكر ده، وكده يبقى الشابتر ده خلص. اوكي. الفيوز شكله اهو. الفيوز بصي جنى، الفيوز اهو، ده شكل الفيوز اهو، عبارة عن واير. It is a thin piece of wire that completes the circuit. If the current increases, the wire اللي هو ده melts, so the fuse breaks the circuit and it cannot conduct electricity. تمام؟ تمام. الفيوز فين بقى مكانه بقى في الفيشة بتاعتنا؟ مكانه ده الفيوز. اوكي تمام. الفيشة بقى فيها 3 أسلاك، أو الكهرباء بتاعتي في الحيطة فيها 3 wires: live wire, neutral wire, and earth wire. اللايف واير ده اللي بيبقى جاي لي من محطة من الالكتريك باور ستيشن، ده اللي بيبقى فيه الكتريستي. النيوترال باور ده اصلا مفيهوش كهرباء اساسا، بس لما اوصله، لما السيركت بيتقفل، فاهمه يعني بس بوصله بده فالسيركت بيتقفل. يعني شركة الكهرباء مش بتدينا ده، هما سلكين صح؟ تمام. مش بتدي ده كهرباء وده فيه كهرباء، بتدي واحد فيه كهرباء والتاني فاضي. ايوه تمام. لما توصلي كده، توصلتي الدايرة تقفل، تحطي الجهاز، فيشة الجهاز، الفيشة بتاعت الجهاز بتقفل الدايرة. اوكي. بس خلاص قفلت الدايرة، الجهاز يشتغل وخلاص. تمام. تمام. طيب ايه اللي حصل؟ مش عارفة. طيب هتكلم بقى، احنا اتكلمنا عن الفيوز كحاجة بتعمل لي، الفيوز بيعمل لي امان. اوكي، ايه كمان بيعمل لي امان؟ الايرث واير ده. الايرث واير ده it is found in appliances where their outer case made from metal. اي جهاز الكيس بتاعته مصنوعة من الميتال لازم يكون فيه الايرث واير. الايرث واير is connected to the earth for any electrical fault. اي خطأ كهربي حصل في الجهاز بتاعي واللايف واير اتقطع ولمس الميتاليك بادي بتاع الجهاز بتاعي، فبالتالي الميتاليك بادي ده هيبقى بارت من سيركت. فاهمه؟ بس تعالي ناخدها هنا. بصي الايرث واير هو مش مرسوم لي الايرث واير، كنت جايبه رسمه في الايرث واير. اوكي
ماما سلام بعدين بعده انت بعتلي بالون بعتلي بالون الو. ايوه يا جنى، إيه. الناس اللي في المانيا بيكلموها، شفتي؟ تلاقي رزقها برضه. المهم دلوقتي احنا عندنا ايه؟ دي الفيشه، شايفه الفيشه فيها 3 بلاج، فيها ده وده وده. اوكي، لو حصل اي سبب من اسباب الريد واير ده، هو ده اللايف واير، ممكن يتقطع. اوكي، من الكويل اللي بيسخن في الهيتر مثلا، في البويلر بتاعي، ولو اتقطع ممكن يلمس الجسم بتاع الهيتر من جوه، فاصبح الجسم بتاع الهيتر ده عليه الكتريسيتي عايزه تمشي، تيجي سيادتك تلمسي الهيتر ده، هتلمسيه بايديكي، الكهرباء هتمشي في جسمك توصل للجراوند، يبقى هتتكهربي وهتموتي بعد الشر. اوكي. طيب لما بيكون في ايرث واير، ايه اللي بيحصل؟ الايرث واير من جوه البتاع ده، الميتاليك كيس من جوه متوصل بالجسم بتاع الميتاليك كيس. اوكي. فلما الكهرباء، لو اللايف واير ده اتقطع ولمس الميتاليك كيس، الايرث واير هيسحب الكهرباء من اللي على الميتاليك كيس دي وهيوصلها للإيرث. طب حتى لو انت لمستيها الكهرباء مش هتوصل للأرض. ليه؟ لأن كده الكرنت اللي هو موجود على الميتاليك كيس عنده حاجتين، يا إما جسم الإنسان يا إما الإيرث واير. الكرنت هيفضل الإيرث واير، لأن الإيرث واير مصنوع من مادة material with very low resistance. تمام. فبالتالي الكرنت بيفضل الطريق اللي فيه ريزيستنس أقل، فالكرنت هيمشي في الإيرث واير ومش هيمشي في جسم الإنسان. فهمتي حاجة؟ تمام. نعم؟ تمام. مش سامعة بتقولي إيه؟ أنا بقول تمام. تمام، يعني مفيش مشكلة، ولا عايزة نعيد حاجة؟ لا خلاص مش مشكلة. طيب ده بالنسبة للإيه؟ للإيرث واير. تاني حاجة ال RCCB اللي هو السيركت بريكر ده. السيركت بريكر ده اللي هو اسمه ريزيدوال سيركت بريكر، اللي هو البتاع ده اللي موجود عند باب الشقة ده، عارفاه؟ عارفة. ده الانترنال ستراكشر بتاعه عامل كده، الزرار ده هو ده. اوكي. تمام. طيب فكرته عبارة عن ايه؟ عبارة عن الكترومagnet كويل اهو، ودي حاجة اسمها سوفت ايرون ارميتشر. ده كده سوفت ايرون ارميتشر. سوفت ايرون ارميتشر ده مادة بتتحول، ممكن يحصل لها اتراكشن للالكترومagnet. اوكي. لو الكرنت بتاعي زاد، الكرنت اللي هيمشي هنا هيزيد، فالكور ده، الكور اللي جوه ده becomes strong magnet، هيتحول ل strong ايه؟ magnet. السترونج ماجنت ده هيشد الارميتشر ده، الايرون ارميتشر، يعني دي كده هتتشد، هتيجي كده. اوكي. فهتبقى مش موجودة خالص، فده سبرينج مشدود، فالسبرينج ده هيشد الحتة دي لفوق، فالدايرة هتفتح. اوكي. طيب انت بقى هتروحي بزقة، طبعا دوسي لما السبرينج ده هيجي كده، لما ده هيجي كده، طبعا ده متوصل بسبرينج اهو عشان يتحرك كده بسهولة. فتروحي انت زقة ده تاني المفتاح بتاعك، والمفتاح ده ساعتها هيطلع لفوق، فاهمة؟ تمام. هتروحي انت زقة المفتاح لتحت، هتوصلي ده تاني، وهكذا يعني. ده بس امتى بيحصل؟ لما الكرنت بيزيد فالالكترومagnet بيشتغل، فبيشد الارميتشر دوت، فبيفتح السيركت، بتلاقي الكهرباء قطعت في الشقة كلها. تمام. خلاص.
كده خلاص خلصت. خلصنا، احنا كده خلصنا الشابتر ده. خلصت الشابتر ده بس تمام. لسه لينا حوالي 3 أو 4 كمان. انا لسه عارفة. الماجنتيزم، لسه الالكترومagnetism، لسه الالكترومagnetic فورس. اوكي تمام. بس احنا الحصة الجاية حل فقط على كل اللي احنا خدناه. اوكي تمام، يعني انا اراجع بقى كله من الاول يعني. ايوه. اوكي. وهنحل في ايه، paper 2 ولا paper 4؟ اصل انا يعني انا لما فتحت paper 2 كان يعني ما كانتش صعبة قوي يعني، بس كان فيها برضه شوية حاجات كده، فكنت مش عارفة يعني. بس انا برضه عايزة احل paper 4. عايزة ايه؟ عايزة احل paper 4 برضه، عشان انا عارفة ان paper 4 دايما الكراسي هتلاقيها أسهل. paper 4. تمام اوكي. جربي ادخلي شوفي. تمام اوكي خلاص. بس انا بحل من الباست بيبر اللي عندي يعني، مش بخش اونلاين وبعدين بصححه بقى من ماركتنج سكيم. فبحسها يعني كويسه كده. انا يعني احنا هنحل اسئله انتي مطلعاها ولا in general هنبدا كده من اي فايل ولا إيه، أنا عندي أسئلة استني بس خلي الأسئلة اللي أنا مجهزاها دي خليها معايا ليكي للحصة الجاية. خلينا نشتغلها الحصة الجاية. تمام. انتي تقدري تجيبي أسئلة. أنا عندي، استني أشوف كده. شوف عندي electricity classified. أعتقد لأ، أنا classified ده أنا فاكرة electricity part electricity ده هو فايل واحد. لأ هو اوكي في واحد اهوت. أنا مش عارفة ايه الفرق بين ده وبين ده. مين يفتح واحد ده؟ أنا كنت شغالة فيه فعلا لسه مخلصش. ماشي اوكي. لا دي أسئلة حلوة قوي دي، خليها بقى لما نبدأ مع بعض عشان نحلها مع بعض. لا لازم نكون مع بعض يعني السيشن الجاي هنحل بس. تمام. ماشي. اوكي تمام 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 يا خلاص. جميل. تمام. ان شاء الله الحصه الجايه بقى، انا ما اعرفش بصراحه هي هتبقى يوم ايه، بس خلينا على ميعادنا. تمام اوكي خلاص. السبت. مفيش مشكله. اوكي. سبت تمام اوكي. ماشي يلا اوكي. تصبح على خير. الساعة كام؟ وقتنا العادي يعني هي 9 صح يا 10. ماما السلام. تمام اوكي. ماشي يا حبيبتي، تصبحي على خير. طيب وانت اللي عارفة. مع السلامة. كل ما عملت انت جميل.